السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالنا صفاء تك. الناس اللي كيتبعونا تعرفونا في الفابريكاسيون ديال ليغيد، مرحبا بكم في لاشين ديالنا. اليوم غنطريطيو واحد الموضوع اللي شويه كورون ديما كيوقع. عندنا مورسو دو جين توب غليظ، نورمالمون توب غليظ وواقف. التوب غليظ وواقف بغينا نطويو على 4، سواء الناس كيخدموا به باصا او لا سير. تيتطوى على 4، لابون داير فيها 3 سنتيم، كيتطوى على 4 بحال هكا. بالنسبه لهاد الكيد هذا نورمالمون اكثريه تيبغيو يخدموه بكيد بيي عادي. كيد بيي عادي كاين ان بروبليم هنايا. كيد بيي عادي ملي كيكون العبار صغير، ملي كيتبلي على 4 كتكون هنايا واحد لا ديفيكولتي دو تيراج، سورتو انه غادي تخدم في بيكوز كتكون واحد لا ديفيكولتي دو تيراج، يعني قاصح ما تيبغيش يزيد. يعني ملي كنركبو جينو لونطرينمون ديال البيكوز اللي معروفه لونطرينمون غير من التحت، ما تيبغيش يدوز قاصح. باش نخدمو هاد السير هذا اولا هاد الباصه هادي كنبدلو لو سيستيم، ما تخدموش بهاد لي كود هادو اللي هنايا. كنحاولو نديروه دروا تيطوى على 4 بحال هكا، تيكون جاي دروا، متيكونش فيه لو كود، يعني بحال هكا. باش نخدمو هاد الكيد هذا، يعني بالنسبه للكيد غادي نطراسي قدامكم، انا ديجا بريباريتو، ولكن غادي نولي نعاود نطراسي قدامكم، لان بزاف ديال الناس تيقولوا لي طراساج ولا العبار ديالو. المهم اول حاجه بعدا ديما كيما المعتاد كنطراسيو انطري. هاد لوطري هذا عاد تنخدمو عليه، يعني طري دو باز. هنايا كنخلي واحد سنتيمتر حتى سنتيمتر يدمي، وي واحد 8 ديال لي سنتيمتر. تنطراسي لا بيربونديكولير لهاد لي طري. نورمالمون يمكن لك تستعمل ليكير او لك، نورمالمون انا كنطراسيها على حساب الرجله. بما ان عندي الباندا فيها 30 ملم، يعني 3 سنتيمتر. 3 سنتيمتر سي لونطري ديال الكيد، هادي لونطري ديال الكيد 3 سنتيمتر. 3 سنتيمتر غادي نهرب عليها ب 35. نجي لهنايا وغادي ندير 18 ملم، روبيري 18 ملم ديالي. ومن بعد كندير لا ريغل، وما تنديش لو طري كامل، كنجيبو غير من هنايا. لا ميم شوز هنايا تندير واحد 5 ملم دو بلي، 3 ملم هنايا، ميم شوز هنايا. اللي كنديرو لهادشي كنديرو لهادشي لان سي ان كيد سيميتريك. هنا كندير واحد 12 ملم اولا 10 ملم، تنخلي واحد 3 ولا 4 ملم، وهنايا واحد 12 ملم. كينطبق على هاد الجي، كينطبق على ميم شوز على الجهه الاخرى.
بالنسبه لهنايا غادي نرجع ل 15 ملم دونطري ديالي. كنز مليمتر 15 ملم. هذا هو لو كيد. هنايا 15 صافي 30. هادي هنايا باش خديت لهنايا 18، يعني هنا غادي تكون عندي واحد 17. هادي هاد الزياده هنايا باش كنعطي لا ليبرتي الطوله يكون في وسط من هاد الثوب ويكون ليبر، ما يكونش مزير اكرازي باش ما يعطيناش واحد لومبي اولا شي حاجه. الكيد راه هو هذا اللي حطينا هنايا، راه هو هذا لي ميزور ها شفتوهم هنايا معنا طراسينا الطراسي. دابا غندوزو للبلياج ديالو. اول حاجه غادي نبلي هاد لو فلون هذا وهاد لو فلون هذا. دابا بلينا هاد لو فلون وهاد لو فلون. دابا غندوزو ان دوزيام بلياج. ان بلياج غادي ناخد هنايا على حسب نورمالمون فاش كيكون مطوي غادي يخرج 8 ملم. خديت واحد 8 ملم من السونتر لهنا، واحد 8 ملم من السونتر لهنا، يعني هنايا عندي واحد 16. غناخد ان كاباري دو 16. هذا غنبليي عليه لا دوزيام بلي. فهاد لابلي هنا ما كنزيرش البلياج، كنمشي وخليه داير باش يعني الثوب يدور ويتقلب، ولكن كنساري هنا شويه لقدام. لا ميم شوز دو لوتر كوتي. خلاص بيلي كيولي عندي.
دابا شنو خصني نورمالمون هادي كتسمى لا بروميير بلي عندي نورمالمون كيخرج بلي على جوج. دابا شنو بقى خصو يتطوى بحال هكا. دونك هذا خصو يطوى على جوج. خديت هادي رقم من الاخرى باش غنديرها هنا، غادي نطوي على جوج غير التهريسه. نهرسو على جوج هنايا باش يعاوني في البلياج. هذا خصو يرجع للور. دابا غنزيد نكمل ليه البلياج. البليه هي درناها خلينا واحد شويه د لاكروسور هنايا باش عطينا لا ليبرتي باش يدوز الثوب شويه ليبر، لان لا بريسيون ديال الصباط من بعد غادي يتجمعوا. كنجربوا لا بوند ديالنا وفوا كتوصل لهنايا. المهم بعدا كوميم ليبر على الكيد ديال البي بيكوز عبر، يعني لا بريسيون ديال الصباط غتبريسي هنايا. عطينا واحد 8 ديال المليم، 8 ديال المليم سي ان بون لاسي. 8 ديال المليم سير مزيان. خرج ضربه باش نكملو الكيد. درنا هاد لا فيرميتور هادي، لا فيرميتور اللي غنديروها في لونطري ديال الكيد. تدخل هنا تسونطرا مزيان باش تبقى مخليه لنا البيي في الانتيريور ديال الكيد باش ما يعطيهش لومبي. وهاد لوفيرتور هادي غادي نسدوها بليطان، نعمروها مزيان بليطان باش ما يبقاوش الخيوط. هاد الخيوط هادو ديال سميتو ما يدوزوش هنايا ويحبسوا لنا التيراج ديال البيي. دونك دابا غنبداو غادي نعمرو هادي بليطان وغادي نسوديو هذا وغادي نرجعو نهضرو على السيبور. بالنسبه للسيبور راه معروف هاد السيبور عندنا ادروات اغوش افون اريير باش ناجستيو في البيكوز. يعني هاد السيبوره هادي غتكون مونطيه مع هادي الكيد غادي نلصقها هكا. يعني خصنا يكون ضروا كنطراسيولو تنبليو هاد لابياس هادي. داكر تركبها هكا وركب فيها الكيد.
دونك دابا غادي نطراسي لا هوتور ديال لا بياس وغادي نقطعها. عندي سيزاي كبيره ولكن كنفضل هاد الطريقه هادي كتعطيني عفر. دونك دابا غنفينيها بعد ما صايبنا السيبورا فيكسيناها درنا لي فيز ديالنا. دابا غناسومبليو السيبورا مع الكيد. نورمالمون خصو يكون فيرتيكال لو بلوس فيرتيكال بوسيبل باش هنا في لاسورتي يكون ليكيليبر دي بور. الا بغاو البور فوقاني ما يبانش او التحتاني ما يبانش يعني ديك الساعه كنلعبوا مع لا سودير ديال الكيد، اما نميلوه شويه هكا اما نميلوه شويه للجهه الاخرى. دونك دابا بالنسبه ليا انا ما كاينش اين اكزيجونس، بالنسبه للبيي ما كاينش اين اكزيجونس. دونك غادي نديرو بور ا بور. بور ا بور غندير لا بروميير بوين دو سودير من بعد ما درت البروميير بوين دو سودير غادي نشوف لي بور ديالي واش مزيانين. على بريسيون ديال الصباط نمشي به بلا نشوف لي بور ديالي اش عاطيني. سي بون بالنسبه ليا انا سي بون. دونك غادي نكمل لا سودير ديالي. هاد لو بوين دو سودير الا سيكوريتي باش ما يتقلعش اليد للجهه الاخرى، ما يكونش عنده بوسيبيليتي تقلب هكا وتقلب هكا باش ما يتقلعش فاسيلمون. دونك دابا غادي ندوز غادي ندير شويه ديال البوليساج ونجي ونسيو معكم الكيد. الكيد هو هذا كيطوي على 4 سي فاسيل في التيراج، يعني مبقاش عندنا داك المشكل ديال السيراج مصيري. وكنشكركم على التتبع ديالكم لهاد ليبيزود هادي، وبارطاجيو هاد لي فيديو مع الاصدقاء والناس اللي كتعرفوهم في الدومين باش تعم الفائده على كلشي. وكنشكركم بزاف.